السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي، قناة تحديات المرأة العاملة سامي سارة. اليوم جيتكم بوصفة la tarte aux fraises. Donc la tarte aux fraises واش نسحقو les fonds de tarte، تلقاوهم في صندوق الوصف، تلقاوهم في la description باش ما نطولش عليكم بزاف la vidéo. ونسحقو la crème pâtissière، كنت وجدتها déjà معاكم، تلقاوها في صندوق الوصف. شوفوا la texture تاعها، شوفوا القوام تاعها، ماشي هذيك اللي تلقاوها شغل يابسة ولا non، شوفوا شحال هايلة. D'accord، voilà. Donc دوك نبداو ان شاء الله نديكوريوهم ونكمل معاكم. Donc تحبوا ب la cuillère كيما نجي prendre هكا la cuillère. Donc كيما تلقاو قلت لكم هذه la crème pâtissière elle est à la vanille. وهذيك يا البنات كنت درت كارانطيطه كيما الوصفة اللي عطيتها لكم في وتلقاوها في صندوق الوصف. هاي ليك يا البنات بعد ما ديكوريتهم قسمتهم en deux، وكيما اللي ما عندهاش بزاف les fraises تقدر تقسمها en trois وديرهم هكايا ويخرج une belle présentation. وقلت لكم هامليك هاد الصغار كيفاش ديكوريتهم، دوك نزيد نديكوري هادو اللي قعدوا لي. قلت لكم هنايا اللي حبت تلحق للوسط تقدر au lieu تكملها هكا دير غير وحده صغيرة هنايا ولا كبيرة كيما لكن الاختيار. D'accord، تقدر تحكم هكايا وتخلي juste pour avoir هاد l'aspect تاع la verdure. Après لكن الاختيار. هنايا راني درت لكم plusieurs décorations هاذيك باش يبانوا لكم مليح، plusieurs décorations. هاني نقرب لكم هايليك. Voilà. Donc واش قعدنا نديرو la gelée، نديرو le nappage اللي يجي من الفوق. Alors انا واش درت، حكمت quelques fraises البارح في الليل، حكمت quelques fraises حطيتهم في ال bol، زدت لهم غسلتهم bien، زدت لهم السكر وخليتهم في المطبخ à température ambiante، في حرارة المطبخ. الصباح لقيت هاد le sirop. Donc انا واش ندير، نصفيه في la casserole، نزيد له nappage ونزيد له la confiture. دوك نقول لكم علاش نزيد la confiture. دوك نحكم هاد la casserole ندير فيها le sirop تاعي. من الاحسن طيبوا هذاك le sirop حتى لون يولي عقد حوالي 10 دقائق. هاد le sirop c'est vraiment il est naturel, c'est ce qui nous permet d'avoir l'arôme naturel تاع la fraise. Vraiment c'est naturel، ما تحقوش ديروا. Bon انا عندي l'arôme fraise اللي حبيت ديرو، وعندنا هدايا. انا واش نديرو دوكا، نزيد ال nappage ونزيد la confiture. نزيد لها une cuillère bien pleine تاع la confiture. قلت لكم دوك نقول لكم علاش نزيد لها هاد la confiture، باش هاد la gelée وهداك ال sirop تاع la fraise يشد روحو كي نديرهم هنايا. Parce que le nappe كي ديروا le nappage وحدو تلقاوه des fois شوية مايه يطلق الماء. Par contre كي نزيدو la confiture يقعد شايد روحو. Donc le colorant يقعد اختياري، يدير اللي يحب ما يديرش، c'est juste pour avoir une couleur pétillante. وال nappage علاش ندير le nappage هذا كيما قلت لكم sur la fraise في la tarte aux fraises تاعي، c'est pour permettre لهادوك les fraises تاعنا يشدو كثر، c'est-à-dire هكايا تمتم يدبالو لكم، c'est ما يطولش يدبال لكم هذاك la fraise تاعنا. Par contre كي ندير le nappage كي تحطوها في فريجيدير يزيد يشد كثر. غير نشوفوا هاد المواد راهم راني درتهم ندوب فيهم sur le feu. Donc غير نشوفهم هادوك les ingrédients اللي درتهم تجانسو، نحبس ونبدا نسقي بهم هاد les tartes aux fraises تاوعي. Voilà، بعد ما هاي كملنا الكبيرة هذه ديكوريناها كملناها، درت لها شوية نعناع، c'est juste pour rajouter un peu de verdure اللي يحب، و على بالنا بلي النعناع يمشي ب la fraise. Voilà، شهيتكم في الجنة. نكملو هادوما. Alors هاد les toutes petites نحكم غير بال pinceau هكايا ونديرهم هكا juste باش ما يفسدوناش les fraises يشدو. هكذا راني كملت هاد les tartes aux fraises صغارات. هادي la plus grande. هاي ليك يا البنات، خليناها quelques heures في فريجيدير. دوك نشوفوا la pâte هذاك les fonds de tarte كيفاش جاونا، ونشوفوا la crème pâtissière تاعنا كيفاش جاتنا. بسم الله. Donc avec la décoration حنا كيفاش نقطعوها. On va essayer de couper comme ça. Oh, elle est magnifique, la pâte, elle est très sablée. Voilà. Elle est très croustillante, شوفوا. Très croustillante. Le goût يعني بدون تعليق. وهكذا ما بقى لي نقول لكم غير شهيتكم ان شاء الله في الجنه، تبقوا على خير والى الملتقى.